السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين، وين ما كنتوا عم تتابعونا حتى لو كنتوا بالقطب الشمالي. أهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد. بس تذكروا تغطوا منيح ترى إذا كنتوا بالقطب الشمالي، الجو بارد هلا. المهم اليوم راح نشوف فيديو تعليمي جديد، طريقة الوصول لليجند. إذا كنت أنت تعاون 9، وهي حاليا أفضل طريقة، وأول 2 بالعالم وصلوا ليجند كانوا عم يستعملوا هي الطريقة، واللي هي هجمة التنانين والمناطيد والزلزال والرعد. أنا هون رفينا عمر الجلاد الأول على سوريا بالنسبة لهم 9، وصل 4800 وشوي. مبدأ الهجمة إنك تدمر مضادين ب4 جرعات رعد وجرعتين زلزال، بعدين بتنزل تنين، ورا كل تنين تنزل منطادين مشان تدمر الدفاعات اللي بتضرب الجوي مثل برج الساحر أو برج آرشا. مثل ما شايفين هون فينا عمر عم نزل تنين وراهم منطادين يدمر فيهم الدفاعات اللي بتضرب جوي مثل هي تسلا، زدت لها منطاد زيادة مع التنين الدعم. ومن على اليمين كمان هيك فتح كل القرية يدمرها بالتنانين. وطبعا مثل ما شايفين فوق بالزاوية بين طرف الملك، هي الملك بينها لكم اياه، وتاخذ معك كم مينيون وكم ارشر كمان ممكن وكم فجر سور ممكن كمان يساعدوك مشان توصل النسبة اللي بدك اياها. وهيك صديقنا انهى لجمة 50%، اخذ 16 كأس حلال عليه من 1 ليجند. هلا بننتقل للهجمة الثانية كمان. هون رفيقنا كمان عمر عم بيهجم على تاهول 11 ماكس، كل شيء عنده مدفعية نسر وعنده كل شيء، لكن الاكسبو ارضي وهي شغلة كويسة لانه حاليا كل عام تحط الاكسبو ارضي مشان تدافع ضد الفالكري. هلا هون مثل ما شايفين حط تنين طلع له تسلا ذات منطادين مثل الهجمة اللي قبلها بالضبط، تنين وراهم كم منطاد مشان يدمروا الدفاعات اللي بتضرب الجو. وهيك بتكون فتحت طريق لتنانينك انه يكملوا ويجيبوا لك النسبة. هون بلش يطلع الدعم لكن ما في مشكلة. هلا مثل ما شفت مبنى ما انه محمي، حاول تنزلوا ارشر مينيون تجيبه. هلا هون صارين كمان الناس عم يلعبوا مينيون كتير فوق بالتايتن وبالليجند، لازم تدربهم منيح اذا عم تهجموا هجمة تحسبوا حساب الدعم المينيون. هلا على اليمين كمان ما انه ما في تغطية جوية عم ينزل عمله برواق تنين منطاد نزل الدعم، ولسه في معه تنين وارشر خبيهم كمان مشان اذا احتاج نسبة. وشوفوا هلا وصل عند 37 او 38% ولساته مكمل. وما انه الانفيرنو والاكسبو بعاد ما راح يقدروا يوصلوا التنانين. وفوق نزل الملك، وتقريبا الهجمة كتير كويسة حاليا اذا حسنت تتحمل انك انت عم تدور على حد يهجم عليه مدة 4 أو 5 ساعات. مثل ما عارفين هون عمر بيتم 3 أو 4 ساعات لحتى يلاقي هجمة. هون جاب النسبة وكمل بالملك، والملكة جابوا له نجمة. ولا هون شوفوا كيف نص القرية كان تقريبا يعني راح يجيب البيت، كان في عنده فرصة حلوة شوي بس ما في انفيرنو في مدفعية النسر. عم يحاول يجيب شوية اكسير لأن الهجمة مثل ما شايفين بتكلف كتير اكسير. وهيك بتكون انتهت الهجمة عند 59% مع 15 كأس. مبروك عليك. وهلا بننتقل للهجمة الثالثة لهذا الفيديو، آخر هجمة هي عمر ضد شاري كان عصر الصحراء. كمان مثل ما شفنا بالهجمتين اللي قبلها بنحط أول شي جرعتين رعد، واحدة زلزال ندمر فيهم مضادين جويين، بعدين ندخل بالتنانين. كمان إذا لاحظتوا كمان أصدقائي إنه أغلب اللاعبين عم يستعملوا هذا التصميم المفتوح مشان يدافعوا ضد الفالكري. مشان هيك ما حد يتوقع إنه حدا يهجم عليه مناطيد، بالأخص عفوا تنانين، بالأخص كتاهم 9 يعني ما يتوقعوا كلهم يهجم عليهم فالكري. مشان هيك بحطوا الإكسبو أرضي وبوزعوا القرية. مثل ما شايفين هوني في كتير أبنية مكشوفة، فينا عمر يفوت وياخدها. شوفوا كيف هذا المنطاد اللي اجا من فوق على اليسار كيف راح يكفي هلا وراح يدمر كمية منيحة من القرية. شوف على اليسار كيف حط 2 مينيون، هو استعمال ممتاز للمينيون، ما في شي يحمي هذا مبنى، قدر ياخدهم للمناجم. لسه معه 4 تنانين ومعه الملك والملكة والدعم. شوف وصل هلا على 24% وعم بيلعب على المهله، أقل من مهله بس اشتغل على مهلك. وشوف كيف بتجيب النسبة وبتجيب الكوس وأحلاك. شوفوا كيف حط ارشرين على اليسار فوق عشان يجيب الخزان لانه لقاه ما محمي. هلا صار عند 39% 40%، ولسه معه تنين والملك والملكة. شوفوا كمان مثلهم هي الهجمة طلع له مينيون بالدعم
لكن التنانين قدروا انه يقتلوا الدعم المنيون. على اليسار حط تنين ما في غير برج الساحر عم يضربه، يعني رح يقدر يجيب نسبة منيحة منه. تحت حط الملك والملكة، هذا يفعل مهارة الملكة، يفعل مهارة الملك مشان ياخد نسبة كمان مثل ما قلنا بياخد شوية موارد يعني كله متوفر. و 54%، وانتهت الهجمة عند 54%. لهون بنكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم اعزائي المتابعين. لا تنسوا تحطوا لايك او ديسلايك مثل ما بتعرفوا كل فيديو. وشكرا خاص لصديقي عمر لانه شارك معاي هاي الهجمات وعلمني هاي الهجمة، وانا شخصيا جربتها وكتير استفدت منها، وان شاء الله كمان تكونوا انتوا استفدتوا. ولا تنسوا تشوفوا الحلقات الماضية تحت بالوصف، والسلام عليكم.